بألف خير يا رب، سنة سعيدة على الجميع إن شاء الله. اليوم متواجدين في بعقوبة، تحديدا في شارع الطابو. خليكم ويانا نشوف أجواء رأس السنة الجديدة، تعالوا ويانا. مرحبا. مرحبا. كل عام وانتم بخير. وانتم بخير. سنة سعيدة إن شاء الله. ان شاء الله. شلونك؟ زينة. ويا من جاية؟ ويا ابويا واختي وبنت عمتي وبنت عمي. بعد؟ هاي. وانا شوي. اخويا راح بغداد. ماما وينها؟ ماما بالبيت. تونس؟ ايه. الله حبيبتي، سنة سعيدة. ان شاء الله. تعالوا أنا نشوف أجواء باقي العوائل. مرحبا. اهلا وسهلا. كل عام وانتم كل عام وانت بخير ان شاء الله، ونقول احنا اخوتنا المسيح ان شاء الله الاسلام ما يقصر وياكم، احتفالنا وياكم ان شاء الله. سنة سعيدة. شكرا جزيلا لك. منو بعد؟ بطل؟ مرحبا. هلا مرحبا. كل عام وانتم كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة إن شاء الله على العراقيين. سنة سعيدة. إن شاء الله سنة خير علينا وعلى أمة محمد إن شاء الله. انت ويا من؟ والله أنا والعائلة إن شاء الله. تونست؟ والله خليتهم هناك يتونسون، احنا واحنا طالعين. شلون نشوف اجواء راس السنة بعقوبة؟ والله خير من الله، أنا من أهل بلد روز. أنا من أهل بلد روز. شنو اللي شفته عن السنة الماضية والسنة الجاية؟ والله إن شاء الله سنة خير إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله علينا وعلى أمة محمد إن شاء الله. مرحبا. مرحبا. كل عام وانتم بخير. وانتم بخير عيني. سنة سعيدة. علينا وعليكم وعلى الشعب العراقي اجمعين. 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 ويا من جاي؟ والله انا صاحبي. شلون نشوف اجواء راس والله اجواء هالسنة بعقوبة يعني يوم بعد يوم دا تحلى، يوم بعد يوم دا تحلى. ان شاء الله ان شاء الله يعم الامن والامان على الاستقرار على الشعب العراقي اجمعين. شنو شفته بالسنة اللي ماضية؟ السنة الماضية يعني من يا ناحية؟ من يا ناحية؟ يعني شنو اللي اختلف عندك؟ احنا بس اهم شيء تعينوا المحاضرين، بعد كل شيء ما نريد، الحمد لله وشكرا، الحمد لله وشكرا، عيني الله يسلمك. الغالي تسلم، رحم الله، تفضل. مرحبا. مراحب. كل عام وانت بخير. وانت بالف خير ان شاء الله، كل العراقيين وشعب دياله ان شاء الله عيني. شلون نشوف اجواء راس السنة؟ والله حلوة الاجواء، تخبل، ما بيها شيء، بعدها بداية سنة خير ان شاء الله. الاحتفالات شلون؟ الاحتفالات حلوة بخير الحمد لله. ان شاء الله يعم الامان على دياله واهل دياله كلها ان شاء الله. عين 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 عين. مرحبا. عليكم اهلا وسهلا. كل عام وانت بخير. وانت بالف خير، ربي ان شاء الله صحة وسلامه، ان شاء الله سنة 2023 سنة خير على العراق، وان شاء الله يا ربي اهدي رسالة لخطيبتي ان شاء الله. لا اصور لها بشرفك، اقول لها لو انت لو ما اخذ، ونويتها ان شاء الله امين يا رب العالمين. وانا نويتها قلت لو هي لو ما اخذها، اذا ما اخذتها قلت على نفس الانتحار، يبقى علي قافل عليها. الله يسلمك. عيوني عيوني، هلا بك، تعال. مرحبا. يا اهلا وسهلا. كل عام وانت بخير. صحة وعافية، موفقين ان شاء الله. اجمعين. سنة سعيدة على العراقيين وعلى اهل ديالة، خير وبركة والعم الامن والامان الحمد لله. شلون نشوف اجواء راس السنة؟ خبر وجميلة جدا، وبوجودكم ديالة بناسها واهلها طيبة قلبها، موفقين ان شاء الله. شكرا جزيلا. إلى هنا تنتهي جولتنا لهذا اليوم، انتظرونا بجولات أخرى إن شاء الله. كانت معكم زهراء العزاوي، تقبلوا تحيات وتحيات كادر العمل، إلى اللقاء.